مش انا بنت؟ ليش طيب يعني ما شبههم المو محجبين. عورة برضه. يعني انا عاوز امسك البنات واضربهم، جرب لطش بنت. انا خلقني ولد يا افضل ولد، افضل أبقى بنت. انامهم وخلاص. مرحبا، شو اسمك؟ سيف. سيف، عاشت الاسامي، كيفك؟ الحمد لله تمام. سيف، لو فرضنا تمام اجوا قالوا لك لمدة 24 ساعة بدك تبطل تكون ولد حتصير بنت، شو أول شيء بتعمل؟ هاي سؤال بس، سؤال بس. شو سؤال؟ ليه يقولي لي كده؟ ليه يقولي لي كده؟ هيك يعني مثلا نحن مثال. سيف، أول شيء حاطط رفيقتي على بجد والله؟ صاحبتي. كلهم كده. لا صاحبتي كده بقى. انا ماسكهم كلهم، متحكم فيهم. عن جد؟ طب اقتل لي رفيقتي خليني اخلص منها. اول حاجة اعملها مش عارف. شو الشيء اللي بيعملوه البنات انت بتستغربه وجعبالك تشوف شو هذا؟ مش عارف، مش عارف، لا مش عارف. تنام عشان مش عايز تبقى بنت؟ ليه؟ مالنا احنا البنات؟ انا خلقني ولد يا افضل ولد، افضل ابقى بنت. مثلا. مش عارف الصراحة، سؤال غريب قوي. انا بحب الشغلات الغريبة. لا لا مش هينفع خالص. طب شو بتعمل؟ مش هينفع اصلا. يعني شو بتعمل؟ لا هيك انفرض عليك وهيك صار. ازاي ده؟ 24 ساعة اتحكم على 24 ساعة يعني؟ انامهم وخلاص. هحط make up. لا مش انا بنت. لا نحن بدنا ننسى انه انت ولد، نحن انا بنت. يعني مثلا انا لو انه يعني انا شاب تمام، ممكن اول شغله اعملها جرب لطش بنت. عارف شاني؟ يعني عكس. بنت يعني. لا لا ايوه بالضبط، انا هعاكس البنات في الشارع يعني. مثلا، او حنزل العب football. حييك. صدقني. اخرج مثلا. okay. يعني مثلا لو مثلا ما بقيت مش هتحجب اكيد. ليش طيب يعني ما شبههم المو محجبين؟ بنتبع شرع ربنا. سكتتني. عورة برضه. يعني انا عورة؟ لا مش قصدي كده. لا بجارة دي حرام. هو يعني ربنا خلقكم في احسن منظر، وبرضه لازم ما تبينش حاجة من جسمك خالص، يعني هو كفاية وشك وايدك وخلاص. انا ما عندي استرجاع. يعني انا مثلا اذا انا قالوا لي حتصيري ولد، فممكن بصراحة انزل اعمل مشكلة. يعني هنا ايوه، بس اسمها ايه؟ البلطجه او حاجة زي كده. هي بلطجه عشان لازم الخناقة تبقى بلطجه. لا، وانا عايزه انزل اضرب اي حد. ايوه. ما حدش يقدر يقول لي ليه. عربجه. وامسك البنات واضربهم، يعني اي بنت تشوفها اضربها. انا شاب. شوف ايه فايدة الضوافر لما تطول. شوف ايه فايدة الضوافر لما تطول. شوف صراحة أنا حخبرك سر. نحن بنطول أظافيرنا، تمام؟ وعلى طول بدنا نعتني فيهم وننظفهم وما بعرف شو، ونحط مانيكور وكل هالأخبار هي. الفكرة إنه ما بعرف ليش إذا انكسر ظفر من أظافرنا، يا لهوي، عن جد نقتل حالنا، مع إنه عن جد مو فايديننا بشيء، بالعكس أحيانا وقت بنمسك شيء بيعذبونا. انا عارف. شو عرفك؟ انا عندي اخت. الله يخلي لك اياها يا رب. فهن بيعذبونا، بس ما بعرف ليش نحن بنحب الاظافير. والله ولا انا. ولا انا. طب انا مضطرة اني انا اكون بشعري، ما علي. حرية شخصية. حلو حلو، برافو، تمام. بعد ما بعد كل هالحكي انا ما عاد فيني، ما عاد فيني اصور. طيب معناتها بس بدك تتحجب. تخيل حالك نايم وعم تحلم انك بنت ورحت حطيت الحجاب، طب هن 24 ساعة انبسط بشعرك. ساعة 2 ما بعدين اتحجب تاني. ماشي ماشي، شكرا كثير لك سيف، bye bye. ماشي، شكرا كثير، يعطيك الف عافية. شكرا كثير لك سيف، bye bye.